سلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى يا ربي الحبيب تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشوفوا معايا هذا الفيديو. اليوم البنات غادي نشارك معكم واحد التحلية باوريو كتجي رائعة بواحد الكريمة ما تشبعوش منها، كتجي top البنات، مذاق رائع وبطريقة جد سهلة والمذاق رائع البنات. غادي ندوزو الطريقة. عندنا جوج الكيسان ديال الحليب، عندنا واحد ال vanille، عندنا معلقه ونص ديال السكر، عندنا معلقه كبيرة ديال المايزينا، وعندنا صفر ديال البيضة واحدة. نحركو كلشي على البارد، من بعد درناه على البوطه حتى تعقد، من بعد زدنا لها المعلقة ديال الزبدة. غادي نحركو كلشي مزيان، وعندنا واحد دانيت غادي نحركو مزيان باش يتجانس لينا الخليط البنات. من بعد غادي نصبوه في الكاسات، نتوما قدموه في اي حاجة عندكم في الدار. المهم انا كبيت في جوج ديال الكاسات نص ديال الكريمة. من بعد كان عندي اوريو، اي بسكوي عندكم البنات في الدار، اي بسكوي عندكم ديروا، حتى ال madeleine كيجي به واعر، كيكة من كتكون باردة كيجي به واعر. من بعد درت الخوخ، الا عندكم البنان حتى بالبنان كيجي بها واحد الحالة رائع بزاف. من بعد كبيت عليها النص اخر ديال الكريمة. دابا غادي نزين ب crème fraîche، كيجي رائع البنات، كيجي منعش صراحة ولا اروع. زينت باوريو من الفوق، دردت عليه شوية ديال الاوريو، كيجي رائع. درتو في الثلاجة ضروري حتى يبرد البنات وتماسك معنا عاد نقدموه، كيجي top البنات. المذاق ما تشبعوش منه، انا متاكدة ما غاديش يخطاكم في هاد الحار صراحة، كيجي رائع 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 بمعنى الكلمة. غير جربوه وردوا عليا. يلا البنات ما تنسونيش من الاشتراك في قناتي و les likes مشاركة، تهلاو في روسكم حتى الفيديو اخر ان شاء الله الى حيانا الله وبسلامه عليكم. وكنشكركم بزاف على التعليق ديالكم زوينة، وعلى الاشتراك ديالكم في قناتي، وعلى التشجيعات ديالكم. بسلامه عليكم، تهلاو في روسكم.